بالنسبة لهذا الحفل الاختتام ديال سنة 2024-2025، واحد الحفل متميز اللي اضطرينا باش نحاولوا نحيوه في الهواء الطلق عكس باقي الفرق. الفريق ديال الرياض الرباطي قدم واحد الموسم اللي كبير، شاركنا في عديد ديال الدوريات، عديد ديال التظاهرات الرياضية اللي كانوا الوليدات فرحانين بها، وخير دليل هو هذا التتويج ديالهم اللي توجناهم في اخر السنة بالمجهودات اللي طالتهم هذه السنة هذه. كذلك الاباء ديالهم، كذلك كان حفل موسيقي، كانوا تكريمات اللي كرمنا لاعبين كبار بحال مروان فخر، بحال عبد الحق محطان، بحال بعض الاشخاص. كذلك احتفلنا كذلك بالمدربين ديالنا اللي سهروا معنا طوال السنة. كان واحد العام شاق، ولكن الحمد لله ملي تيوصل لاخر السنة تتلقى واحد الانجاز وانجازات قمنا بهم، تنقدروا نقولوا ما تيبقاش التعب، تتولي اريحية لنا جميعا. السلام عليكم، الاسم ديالي حين المناتي، السن 14 سنة، لاعب في نادي الريال الرباط برويكوس. اليوم تم اختتام الموسم بحفل رائع جد جد متميز. الموسم الرياضي داز من احسن المواسم لجميع الفئات، كانوا خرجات، كانوا des déplacements اللي زوينين، مشينا فيهم لعدة مدن، درنا فيهم مقابلات. الموسم داز زوين وحنا فخورين جد بالعطاءات والخدمات اللي قدموهم لنا les coachs ديالنا والادارة ديال الفريق. بسم الله الرحمن الرحيم، معكم coach بن يونس، الفئة ديال اقل من 14 سنة. الحمد لله هذه السنة كانت حافلة من البداية ديالها حتى للنهاية. بدينا بالتدريبات كما جميع الفرق، زدنا مع مقابلات كانوا في الداخل وفي خارج الرباط مع فرق كبرى. المستوى كان غادي في progression، يعني متواصلة في العام كامل. الدراري استافدوا بزاف في التدريبات ديالهم، on a même appliqué في les matchs. الحمد لله باقي العمل غادي يكون مستمر في العام القادم ان شاء الله، يعني السنة القادمة ان شاء الله، بنفس ال programme باش نستمروا على اللي خدمنا في هاد السنة. وهذا اليوم هذا كنختتموا السنة ديالنا بحفل اللي كانوا فيه كاع الاباء اللي حتى هما ساهموا معنا وكانوا معنا في كاع les déplacements ديالنا وشجعونا وشجعوا الاطفال ديالهم، وان شاء الله السنة القادمة غتكون احسن من هذه السنة ان شاء الله. السلام عليكم، معكم اسماء مامة محمد مخشان اللي التحق بالفريق الريال الرباطي. اليوم اختتام الموسم الرياضي ديالهم، والحمد لله كان كلشي في المستوى، ونتمنى التوفيق للوليدات كاملين، وكنشكر les coachs كاملين تبارك الله عليهم على المجهودات اللي قدموها للوليدات ديالنا. والسنة المقبلة ان شاء الله نتمناو الافضل والنجاح للوليدات كاملين، وشكرا ريال مرويكوس. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا j'aime وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا.